السلام عليكم الاخوان، كيف راكم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما كتعرفوا، انا حاليا عندي الروينه في الدار. voilà، نتوما كما كتشوفوا الدار كاملة مرونة. شوف شي حاجة اللي تنقول لكم، لا حول ولا قوة الا بالله. voilà، شوف الدار عندك كيفاش دايره، مرونه، كلشي مجموع، كلشي تغبر، ولكن ان شاء الله هادشي غادي يدوز على خير وبخير ان شاء الله. كما لقيتو، كما كتشوفوا، انا يعني كندير واحد الاصلاحات في الدار. شوف الدنيا كاملة كاملة مرونة sans exception، كلشي مرون. عرفتي ولات عندنا الدار كلها غبره. ان شاء الله ديك الساعة نشوفوا اللي يجي يعاوننا ونعاودوا الامور كامله. فعلى ذكر الاخوة الاصلاحات، شوف، اللي قال لك الاصلاح في الدار سهل كذب عليك، وصراحة خصو الصبر بزاف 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 بزاف. شوف شوف شوف، شوف كلشي ريبت وكلشي كلشي وسط الدار كامل، حيت كانت عندي الدار هنا في l'entrée كانت صغيره، du coup نقصت شوية من البيت ديال البنات، ومهم درت بزاف ديال الاصلاحات. voilà، انا كنت عوال غادي نصلح غير البيت، نتوما كتشوفوا عاودتو القرص وداك الشيء، les spots، LED، داك التخربيق. هذا بيت النعاس ديالي. صافي، وبنت لي الروينه وانا نفكر مع راسي، قلت علاش من يعني بديت ارا نكمل الصلاح باش خصنا نتهنى مرة من هاد الشيء ديال الصلاح. voilà، هادشي اللي كاين الاخوان. دعيو لي ان شاء الله بالتوفيق، وغادي ندير لكم فيديو ان شاء الله من بعد ما غادي تصلح الدار وتفرش، ندير لكم فيديو. خليكم، ما تنساوش الى عجبكم هذا الفيديو تشاركوا معنا، خليونا شي commentaire او شي j'adore. يلا، اعانكم الله الحباب.